والنهارده يا جماعه هاخدكم معايا وانا بذاكر وبشتغل وبقضي يوم كامل. النهارده البيت كله ليا البيت كله ليا لوحدي، فهنعمل حاجه نشربها. وتعالوا دلوقتي اذاكر واعرفكم انا بجهز ازاي عشان ان شاء الله ابدا معاكم سيشنز از لايف كوتش. هاخدكم دايما معايا في فلوجز لحد ما نبدا اول سيشن مع اول كلاينت، فحابه جدا ان انا اشارككم. فيلا هنعمل حاجات كتير قوي النهارده، فبليز keep watching. فتعالوا نشوف. انا بحط ميك اب بسيط قوي، بحاول اهيئ نفسي ان انا اخف ميك اب ومش دايما محتاجه ميك اب. فتعالوا اوريكم بقى ايه الميك اب الجديد اللي انا بقيت بحطه. سامبل يعني بسيط. اول حاجه الكونسيلر ده، وجاي لي هديه من الامارات. انا معرفش البراند دي بس هي تحفه. عندي منها فاونديشن وكونسيلر، معرفش برضو حتى هي مقاطعه ولا لا بصراحه. اسمها فيوتشر ميك اب، اول مره اسمع عنها. بس زيه ايه بقى بالظبط؟ بتاع ريمال، يعني بتاع ريمال حلو جدا وهو اصلا زيه. فبصوا بيداري قوي. انا بحط نقطه كده وكده. طبعا انا عرقانه من الاضاءات اللي انا فاتحاها كده كده. ولو في بقى اي سبوت مثلا بحط عليها، وبحط تحت حواجبي كده كده، واطلع كده. بدي بقى ايه لوك قشطه. استنى نبلند كده الميك اب. دلوقتي هشوف هلبس ايه، فتعالوا نجت ريدي. مش عارفه، بتهيألي مش ايس كوفي. انا حاسه ان انا مش عايزه اشرب ايس كوفي، حاسه ان انا عايزه اشرب حاجه ريفريشنج. فمش عارفه اشرب ميه وبرضو اعمل ايس كوفي ولا ما اعملش ايس كوفي، مش عارفه. بس المهم ان انا دلوقتي عندي يا جماعه مذاكره كتير قوي قوي قوي، فصورت. فهغير البس حاجه كوزي اكتر وهاخدكم معايا. عايزه اكلمكم شويه انا بذاكر ايه او بعمل ايه، لان انا قلت لكم ان انا هاخدكم معايا في سيريز كتيره وانا بجهز عشان ابدا معاكم اول سيشنز ليا از لايف كوتش. فحابه ان انا بجد اشارككم كل الخطوات دي هنا وعلى الانستجرام وفي كل حته. ف يعني حاسه ان هي حاجه لطيفه يا جماعه. مش عارفه انتوا موافقيني ولا لا. اشرب ايه؟ مش عارفه اشرب ايه دلوقتي، بس ممكن اشرب ميه وبعدين افكر إيه هشرب ايه. وعايزه برضو البس حاجه مريحه، فهروح البس حاجه مريحه واجي نعمل حاجه نشربها. هاي. لبست حاجه مريحه اكتر وقررت ان انا هعمل ايس كوفي. فيلا بينا نعمل ايس كوفي. يا جماعه دي ازازه قديمه، قديمه ما يجيش البلاستيك. متلجه كوفي هنا ومش عجباني الفكره، معرفش انا ما ظبطتوش ولا ايه. انا عارفه ان هو مر قوي فهضيف شويه عسل. انا بحاول يا جماعه اظبط اكلي وسكري وحياتي. حياتي من الصبح هتجنن على كوبايه نسكافيه. بني ادمه انسانه اهو. بصوا بيبقى متجمد كده. ومن كتر ما انا عماله اجرب، اصلا انا عماله اشرب في نسكافيه بس ما اكلتش حاجه لسه. بس هستنى زوجي واحنا رايحين نجيب خديجه بقى ناكل مع بعض. خديجه مع جدتي في اكتوبر عند قرايبها، وكنت متوتره قوي لحد بقى ما اتاكدت ان هي مبسوطه. عارفين يا جماعه ساعات خوفنا الاوفر برضو بيخلينا ما ننعمش بحاجات احنا محتاجينها، زي ان احنا اوكي ان احنا ناخد بريك زي ده لوحدنا. انا حتى لما بروح بورسعيد عند مامتي واهلي ويجي جوزي يقولي سيبيها ببقى برضو مش مرتاحه، يعني لو انا مش هسيبها وهتعيط. بس فعلا ما هي هتعيط وبعد كده هتتعود ان احنا لينا وقتنا وهي ليها وقتنا. مش عارفه ليه ما بنقدرش، واصلا مش لوحدي. يعني انا جوزي كمان كده. جوزي قلبه ناحيه خديجه قلب قشايه اسمها، ولا قلب بطايه، ولا قلب ايه.
فالمهم ان احنا ساعات خوفنا الاوفر وتوترنا واكيد احنا عندنا حق فيه بصراحه من اللي احنا بنسمعه في العالم دلوقتي، بس احيانا بيمنعنا ان احنا ناخد المساعده والراحه اللي احنا محتاجينها. فرسالة اليوم ليكي لو انتي حاسه ان انتي مضغوطه قوي وبجد محتاجه بريك، او واصله لمرحله ان الصوت بيكهربك في دماغك، اطلبي المساعده من حد، هيبقى مبسوط جدا. مفيش حد هيجي يساعدك لوحده، لانه الناس تبقى فاكره انك مش محتاجه المساعده دي. ف انا كنت ممكن ببساطه جدا ما اوديهاش واخاف عليها ان هي تروح بعيد عني وكده، لان اكتوبر وانا في التجمع، مع اني طبعا اكيد متاكده ان جدتها تاخد بالها يعني منها بعينيها، بس في حاجه برضو الامومه ده. انا ماما لما بتيجي تاخدها يعدوا الشارع هنا يجيبوا حاجه من السوبر ماركت ببقى مرعوبه، بحاول اداري ان انا مرعوبه عشان ما ازعلهاش، انه مثلا هو انت مش واثقه فيا ولا ايه؟ الموضوع مش ثقه خالص، الموضوع امومه غصب عننا. فده بيخليكي بقى ما تاخديش المساعده اللي انت محتاجاها. فحاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا لا يعني اقسوا على قلبكم شويه. ده مر قوي. اقسوا على قلبكم شويه علشان تاخدوا الراحه اللي انتوا محتاجينها يعني. اوكي طيب يا جماعه، دلوقتي انا هروح اجهز التودو ليست بتاعتي عشان ما اقعدش كده مش عارفه انا هعمل ايه، ونبدا مع بعض. يلا بينا. بقيت احاول بقى انوع في قعدتي لما اجي اشتغل. يعني انا عامله الكورنر ده عشان اشرب فيه حاجه واقعد فيه واقرا فيه وكده، فبحب بقى ان انا اقعد فيه ارتب افكاري، اكتب انا محتاجه اعمل ايه بعيدا عن المكان اللي هتشتغلي فيه عشان ما تتشتتيش وتبقي مركزه اكتر. فقعدت هنا جهزت الحاجات اللي انا عايزه اعملها، كتبت ايه الحاجات اللي انا صورتها عشان ارتبها، محتاجه اذاكر ايه، كل الحاجات دي وبس. ودلوقتي هبدا بقى. طيب انا خدت شويه وقت، كنت برد على شويه اسئله على الانستجرام كانت جات لي يعني ما كنتش رديت عليها. دلوقتي خلاص بقى حاسه ان انا المفروض اقعد اذاكر. زي ما انتوا شفتوا انا قعدت كتبت الحاجات اللي انا محتاجه اعملها. خلوني برضو اديكم كده نبذه سريعه عن انا عايزه اعمل ايه دلوقتي. اولا انا بذاكر شويه حاجات عن السيلف اويرنسز، مش بذاكر قد ما بجهز البروجرام اللي استخدمه لما حد يجيلي عنده مشكله في السيلف كونفيدنس او في ان هو يعرف اهدافه او ان هو يعرف نفسه اكتر. دايما حاسه ان السر في السيلف اويرنسز او في انك تعرف نفسك اكتر او تعلي وعيك عن نفسك اكتر. بحس ان هو سر للثقه في النفس، سر انك تعرف اهدافك، سر انك تعرف الشغل اللي محتاجه. بحس ان هو سر كل حاجه يعني. حاسه ان هو ممكن يبقى رد المشاكل كتير قوي في حياتنا وحاجات كتير قوي عاوزين ننظمها. فبذاكر شويه حاجات وبرتبها مع بعض، حاجات خدتها في الكورس، حاجات قريتها، يعني ببط كل حاجه توجذر. لان وانس ان ده هيبقى ريدي والبروجرام هيبقى ريدي والواي اللي انا هستخدمها معاكم في السيشنز تبقى ريدي، ساعتها هفتح بقى باب ان احنا نحجز السيشنز بتاعتنا. ف basically ده اللي انا هعمله النهارده، ان انا هبدا بقى اشتغل في الحاجات دي. هياخد وقت حوالي ممكن هدي لنفسي ساعه، وبعد ما اخلص الساعه دي بقى هبدا ارتب الحاجات اللي انا صورتها النهارده، عملت ايه ما عملتش ايه، الحاجات دي كلها. فوش مي لك وهاخدكم معايا، ولو عندكم حاجه تعملوها ممكن تفتحوا الفيديو جنبكم وتخلصوها. فيلا بينا. بعمل ايه؟ انا
دلوقتي معظم الوقت بشتغل على نوشن علشان حاسه ان هو سر لكل حاجه. انا مش بحب ابدا ابلان ديجيتال او البلاننج ديجيتال او ان انا بلان على حاجه كده، بس شغلي على السوشيال ميديا وان شاء الله شغلي كلايف كوتش هيتطلب مني ده، فباخد وقت كتير قوي. بقيت احاول اعمل الكونتنت، اعرف يعني ايه يكون عندي تيم على نوشن، احط سيستم للشغل عشان وانس ان انا ابدا ما احسش ان الدنيا متدربكه. لان مهم قوي بالنسبه لي انه امشي خطوه خطوه وما اخدش حاجه اكبر من امكانياتي، اقعد اعلى بالامكانيات شويه شويه لحد ما تفت حاجه كبيره، بس ما بقاش عايزه ابدا كبيره وامكانياتي مش قد ده. فتلاقوني بقى بقعد على نوشن كتير قوي لانه مهم ان انا ارتب شغلي، السيستم بتاعي، مواعيدي، ابقى عارفه الناس لما هتحجز معايا فين، الحاجات دي كلها. فباخد وقت كده على نوشن شويه قبل المذاكره وبعدين بقى بروح اذاكر يعني عشان هو الموضوع باكج. عامه فيها يبقى يوم او ابيسود للحاجات التكنيكال دي كلها وهفهمكم اكتر. واكيد برضو لما ابدا لو حد عاوز يكون بيعمل الحاجات دي او يتعرف، اكيد هحاول اعرفكم اكتر او اعمل لكم كورسز او مش عارفه ساعتها هيكون ايه، هنشوف مع بعض. بس احنا عندنا رحله جميله قوي مع بعض بجد، فانا متحمسه. حاسه ان كده كفايه قوي النهارده، الساعه خلصت داخله على 12 ومبسوطه قوي بالحاجات اللي انا انجزتها ومبسوطه قوي بالفلوج اللي انا صورته لكم. المفروض دلوقتي جوزي جاي عشان نروح نجيب خدوج البدوج. هي عماله مصممه ان هي تبات وانا مش متعوده ان هي تبات بره، بس لما هيجي هنتناقش مع بعض ونشوف هيحصل ايه. بس بنسبه كبيره هروح اجيبها طبعا، مش هعرف انام، نو واي مش هعرف انام متاكده. ف بس يا رب يكون الفلوج ده عجبكم او يعني شجعكم كده تعملوا حاجه، ويا رب تكونوا متابعين رحلتي عشان زي ما قلت لكم متشوقه قوي الاول كلاينت هتبقى معايا وهاحدث تغيير ولو 1% في حياتها بمساعدتها طبعا. فمبسوطه قوي بالابيسودز دي ومبسوطه وحابه ان انا دايما افلوج معاكم، وكمان على الانستجرام هبقى بفلوج اكتر وبعمل ابيسودز اكتر، فلو حابين تتابعوني على الانستجرام. ويا ريت تعملوا لايك للفيديو ده عشان طبعا بعد فتره انقطاع الفيديوهات مش بتظهر لكل الناس اللي عندي، فانا حابه فيديوهاتي تظهر لكل الناس اللي عندي والناس اول مره كمان تشوفني. فسبورت مي بيور لايك وشير للفيديو، وبحبكم قوي قوي قوي. ويا رب اكون يعني شجعتكم النهارده ولو 1%. لو شجعتكم اكتبوا لي في الكومنتس. باي.